ازيكم يا جماعة. النهاردة هو فيديو بالعربي اهو. النهاردة هتكلم على حاجة كنت عامل على الانستجرام، اللي هو اسألني سؤال. فواحدة من كتير من نفس الأسئلة، الناس بتسألني انت ازاي عملت فلوس في مجال الفتنس وكمال أجسام، بالذات ان هي لعبة غالية وعامة يعني الفرص اللي فيها مش عالية قوي ان انت تعمل فلوس. فبغرض الموضوع ده انا عاوز اقول لكم ان انا ويوسف بنشتغل على كتاب اونلاين هننزله. الكتاب اسمه From Waxing Cars to the Olympia Stage. ده بالترجمة يعني من تلميع عربيات لمسرح الأولمبيا، وهنتكلم على 12 خطوة على ازاي انا اخدت نفسي من المرحلة الصعبة دي في حياتي لمسرح الأولمبيا، وكل طبعا اللي في النص. طبعا هتكلم على شركة المكملات بتاعتي ازاي فتحتها وكل الكلام ده. بس النهاردة في الفيديو انا هتكلم على اول خطوة اللي هي هتبقى في الكتاب، اللي هي ان انت تبرمج مخك قبل ما تاخد ال11 خطوة التانيين. فبيسكلي البرمجة بتاعت المخ ان انت تحط نفسك في الموقف المظبوط ان انت تبتدي تطلع لفوق. اول حاجة من الحاجات دي الموقف ده، ان انت كل حاجة تشوفها باسلوب ايجابي. اي حاجة لازم تشوفه باسلوب ايجابي. انا عارف اتكلمت عن الموضوع ده قبل كده كتير واكيد زهقت منه، واللي هو يا عم نفس الكلام. هو مش موضوع نفس الكلام، هو موضوع اهمية النقطة دي. ابسط حاجة، الناس مثلا بتسألني انت ليه بترد على الكومنتات الوحشة يا كابتن؟ انت المفروض دلوقتي خلاص داخل اولمبيا، المفروض بيت كبير ان انت ترد على الكومنتات، وان انت اصلا تعمل فيديو بتشرح للناس ليه قلبت تعمل فيديوهات انجليزي. لا، فين بقى الحتة الايجابية في النقطة دي؟ ان انا طول عمري عاوز افضل اتواصل مع الفانز على مستوى يعني متساوي، مستوى متساوي اللي هو مفيش فرق ما بيني وما بين الفانز. ودايما عايز يبقى ليا صلة ما بيني وما بينهم. ودي نقطة مهمة جدا. ناس كتيرة بتقارني بلعيب كمال أجسام تاني، بتقول لي ان هو احسن مني في كل حاجة. طيب يا سيدي روح تابعه، بس بعدين لو لاحظت ان هو معظمهم ما عندهمش قناة يوتيوب، ومعظمهم مش بيتواصلوا مع الفانز خالص، روح كده اكتب اي كومنت او اي مسج للعيب كمال اجسام محترف مستوى في المستر اولمبيا، مش هيرد عليك. فده عشان كده انا قلبت برضو فيديوهات الانجليش عشان اتواصل مع بقية الفانز مش بس العرب. فانت طبعا لما تشوف حاجة زي كده، الاتيتيود بتاعك لو انت شايف ان دي حاجة وحشة واللي هو مودك قلب من عليا، فدي بتعمل سلسلة حاجات كتيرة في حياتك انت، مش حياتي انا ما بتأثرش معايا خالص. لان في فانز كتير بيقلبوا هيترز، وهيترز بيقلبوا فانز. الموضوع ده شغال على طول على طول على طول. بس انت لغرضك انت، ان انت لما تيجي تشوف حاجة بطريقة نيجاتيف او طريقة سلبية، دي بتعمل سلسلة سلبيات تانية بتحطك في مود وحش. المود الوحش بيحطك في موقف تاني وحش، الموقف التاني اللي وحش ممكن يضيع فرصة عمل مثلا. يعني ابسط حاجة انا بكلمك بجد يعني. فهي اول نقطة هعملها في الكتاب ان انت تبرمج دماغك ان انت تشوف اي حاجة بطريقة كويسة. اقول لك حاجة، لما انا اتحرقت، دي قصة كويسة قوي. لما انا اتحرقت وكنت في غرفة الطوارئ، ناديت مراتي فقلت لها روحي هات التليفون. فقالت لي يعني ليه عايز تكلم باباك يعني؟ قلت لها هات التليفون بس ومالكيش دعوه. راحت جابت التليفون قالت لي اتصل بمين؟ قلت لها ما تتصليش بحد، خدي صوره. قالت لي اخد صوره ليه؟ قلت لها خدي صوره وانا بالحاله دي. هي طبعا ما كانتش فاهمه وفاكره ان انا دماغي مطرقعه خالص. بس فكره ان انا ليه؟ لان انا في الموقف اللي وحش اللي زي ده، انا قلت لا يمكن اسيب حاجه زي كده تعدي من تحت رجلي، لازم اعمل حاجه من الموقف الوحش اللي انا فيه ده. رحت عامل ايه؟ اخدت الصوره، عملت ساعتها ترانسفورميشن، تحويل
من وانا في اوضه العمليات في اوضه الطوارئ لغايه لما كسبت بطوله كندا لتاني مره في 6 اشهر ولا 7 اشهر. فدي نفسها جابت لي فانز كتيره جدا. فكل موقف وحش بيبقى ليه الايجابيات بتاعته. فانت اول حاجه لازم تبرمج نفسك ان انت تبقى بوزيتيف. اول الطريق هيبقى طويل وصعب وهتحس ان انت مش رايح اي مكان، بس انت ما ينفعش تفكر بالطريقه دي. انت لازم تفكر لا، انت ماشي في الطريق الصح وهتوصل للمكان اللي انت عاوز توصل له، والفتره اللي انت فيها دي مجرد وقت ومستنيه يعدي عشان توصل للي انت عاوز توصله. بس هي خطوات وكل خطوه ليها وقتها عشان توصل للستيج اللي انت عاوز توصله. فدي اول نقطه في الكتاب اللي احنا هنتكلم عنها، وده فيديو بس كنت عاوز اطلعه لكم شباب لان لاحظت ان كان في اسئله كتيره قوي بسبب الموضوع ده. غير كده دلوقتي مأجز كام يوم، ان شاء الله يومين ونرجع نخش جامد وحامي على المستر اولمبيا، عشان في الاول وفي الاخر احنا كلنا واحد واحنا بتوع تاريخ.